من حيدر الراية نعترف بيها، من حيدر الراية نعترف بيها. صارت بجف يمناك يا بالفاضل وعداك، صارت بجف يمناك يا بالفاضل وعداك نعترف بيها. من بعد هالراية يا عباس نطاك جوده وريفه بالحرايب فتاك، تارك جفوف الهنو هو الرباك، وبكربلاء الموعد يا عباس هناك، عالمشرع العسكر تهجم عليها، بسيفك وجود الماي يا يتك بيدك هاي تعترف بيها. كل التوفيق لك يا منار الكناني، موفق ان شاء الله، طيب الله انفاسك في سجل الزهراء ان شاء الله. وابدي بضيف الشرف ضيفنا سيد عبد الخالق، كلمة لهذه الاصوات، هذه الطاقات، ويانا منار الكناني طبعا. والنعم، صوت جميل جدا، صاحب سيطرة على اللحن، على الأداء، على مقامه. نعم. إضافة إلى أنه عنده ميول إلى التراث النجفي، وهذا شيء جيد جدا يعني. الله يوفقك سيدنا، إن شاء الله موفق. شكرا لك مولاي، الله يحفظك إن شاء الله. نعم مالك.